ويا الكبيدين الزوين الغزالين ديالي، مرحبا بكم معايا. انا عارفه بانني تعطلت عليكم، شحال هادي ما درت لكم حتى فيديو، ما ديتكم معايا حتى بلاصه، ولكن انا اكيد نتوما عارفين اي بلاصة كنمشي ليها لو كنجيبكم. سمحوا لي بزاف تعطلت عليكم، ولكن هاني جيت درت لكم فيديو اخر، هاد المرة من واحد السوق اللي هو سوق اسبوعي هنا في ديما في النواحي ديال مدينة مراكش. حنا في السويله، الاربع ديال السويله. بقاو معايا ما تمشيو فين، اليوم غادي ندوزو نهار زوين. مرحبا بكم. هي مش مشكلة. سي عبد المجيد، مجدة وعبد المجيد، مجدة وعبد المجيد، مرحبا بنا عندك. اخوان مرحبا بكم، اللي بغى ياكل الشوا الزوين في السوق ديال الاربعة السويله يجي عند السي عبد المجيد. هذا الشوا، تكلمنا شوية، تكلمنا السي عبد المجيد، قول للناس قربهم من الشوا كيفاش كدير ليه وكيفاش وشحال الوقت كتجلس فيه. اللي بغى الشوا يجي مرحبا به، الاثمنه راه مناسبة، الناس راه كتبيع ب 5000 وانا تنبيع غير ب 4600، وكاينه الجودة والمليح. وكاين الكرداس. والكرداس تا هو. الكرداس ها هو. والمليح. الدواره والمليح، وكاين الجودة وثمن مخفض، وتنساعدوا مع المواطنين. مرحبا. ما شاء الله راه بنين، اللهم بارك اللهم بارك. والله الا ما شاء الله الا هاد الشوا الا زوين. انا قليل فاش كناكل الشوا ولا كنجي السواق، ولكن صراحة دخلت عند السي عبد المجيد رائع، يا سلام الله عليك، والله العظيم لا رائع وحق الله. بركة. الله يخليك، ربنا يتعرف ان شاء الله. عبد الرحيم. حنا باقيين في السوق، وانا كندور في السوق كنتفجج وكنشوف شنو كاين باش نقربكم من السوق ديال الاربعة السويله. ونتلاقى مع هاد الوليدات، قالوا لي ضروري بغينا نقول لك واحد الحاجة، اش بغيت تقولوا؟ والله الا عزيزه علينا في الله، مرحبا بها بسوق الاربعة. مرحبا ديالنا عزيزه علينا يا وسع عبد الله فركوز. تحية ليه، تحية ليه كبيرة، تحية للمغاربة. تحية للمغاربة كاملين. وديما وديما. ديما.